اليوم زادت توقعات زباين البنك، بدهم تجربة مصرفية حلوة وهينة، شخصية وبتزبط على أي جهاز. ونحن أمنا لكم هيدي التجربة، رح نعطيكم الحرية والإمكانية إنه تختبروا digital banking شخصي ومتطور مثل ما بتتوقعوا. فيكن تحولوا بين أي حسابين، تدفعوا فواتيركن، تراقبوا حساباتكن وأكثر. كل هالخدمات صارت عنا لتستعملوها بسهولة على أي digital channel بأي وقت. وقد ما زادت توقعاتكن، نحن قدها لأبعد حدود.